الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم ما بعد، فحياكم الله في المجلس السادس من كتاب المناسك، وقد وصلنا إلى أعمال يوم النحر. وكان النسك الأول من أعمال يوم النحر رمي جمرة العقبة. النسك الثاني النحر أو الذبح. يرمي الحاج جمرة العقبة ثم يذهب فيذبح أو ينحر هديه. والدليل ثم انصرف إلى المنحر، أي النبي صلى الله عليه وسلم، حديث جابر. من حديث جابر في صحيح مسلم هو عمدة هذا الباب، باب الحج. ثم انصرف إلى المنحر فنحر 63 بدنة بيده، ثم أعطى عليا فنحر ما غبر، يعني كمل 38. 63 عن النبي صلى الله عليه وسلم، 37 نحرها علي رضي الله عنه. ثم أمر من كل بدنة ببضعة، يعني أخذ من كل بدنة قطعة لحم ثم طبخها، طبخت ثم أكل من لحمها صلى الله عليه وسلم وشرب من مرقها. ونحر صلى الله عليه وسلم عن نساء البقر. إلى آخر الحديث. طيب، هذا هو النسك الثاني. في الأزمنة القديمة كانوا ينحرون، وقد يحصل يعني من حج في قبل 1400 1405 في التسعينات الهجرية الثمانينات الهجرية، كانوا ينحرون، يذبحون وينحرون يرمونها في منى. ثم وجدت مسالخ متخصصة، ثم بعد ذلك استلمتها الشركات فخففت على الناس في ترتيب النحر ولا الذبح، وأصبح الإنسان يأخذ من الشركة وانتهت القضية. حلت أزمة حقيقة وحلت إشكال، كان الواحد يذبح ويمشي يتركها ما يأكل منها، فيحصل فساد هائل جدا. ثم أيضا كنا نجد النتن، ريح الذبائح هذه تنتشر في منى في ذلك اليوم الثاني والثالث، خاصة مع حر الشمس. وجدت الآن شركات متخصصة وهي تكفي إن شاء الله تعالى في ذلك. لكني أحب أن أنبه على شيء. الذبح باليد أفضل طبعا إن استطعت. إن رأيت أنك ستتضرر وتضر ولا تستفيد من الذبيحة فتوكل بها الشركة. النقطة الثانية، أكثر نسك في القرآن ذكره الله عز وجل في الحج هو الهدي. ذكره في سورة البقرة، لا سورة البقرة لا، في المائدة، وذكره في الحج، وأكثر من ذكره آيات كثيرة جدا قرأ الإمام بعضها تتحدث عن نسك الهدي. يعني كم آية ذكرت الطواف بالبيت؟ آية واحدة. عرفة آية واحدة. مزدلفة آية واحدة. إلا الهدي ما أكثر ما يذكر الله في القرآن، وهذا يدل على أهمية الهدي. والهدي سمي هديا لأن هدية منك إلى الله تقدمها إلى الكعبة، إلى البيت الحرام، فلذلك نحرص عليها. يؤيد كلامي هذا فعل النبي صلى الله عليه وسلم، فكان يكفي النبي صلى الله عليه وسلم شاة، وكان يكفيه أن يجتمع هو وستة معه، هو السابع، على بدنه، ومع ذلك نحر 100 بدنة. دليل على أن الإكثار من هذا الأمر أمره جليل وعظيم، فنعظم هذا النسك. ولو استطعت أن يذبح أو أحضر هديا غاليا نفيسا، وأنفس أموال العرب الإبل، فنحر النبي صلى الله عليه وسلم 100. أيضا تدل على أنك لا تكتفي بوحده، يمكن أن تذبح 10 من الغنم من الإبل، لا تكتفي بوحده. النبي صلى الله عليه وآله وسلم هو علي بن أبي طالب في 100.
طبعا في الأحاديث من خلال تتبع إلى أحاديث نحر النبي صلى الله عليه وسلم للمئة من الإبل ما وجدت إلا هذا الحديث، ووجدت بعض الأحاديث البسيطة، لكن تخيلوا معي أن النبي صلى الله عليه وسلم نحر 100 من الإبل تركها ومشى. طيب ايش اللي حصل؟ من اللي سلخ 100 من الإبل ثم قطعت ثم وزعت على الحجيج؟ ومن الذي أكلها؟ 100 من الإبل يا مشايخ، عدد ما هو بسيط. فيدل على أن في أشياء كثيرة جدا في الحج ما ذكرت لنا، غير أن باقي الصحابة بعض الصحابة أيضا أهدى هديا، خاصة من عامة الصحابة إما متمتع وهذا الغالب أو قارن وهؤلاء قلة. على كل حال لنجل ونعظم الهدي. الهدي مر على طول بالجوال سجل المبلغ وتنسى الهدي، هذه مشكلة. لابد أن نعيش روح الهدي ولو في نفسي. النسك الثالث بعد نحر أو الذبح ننتقل النسك الثالث وهو الحلق والتقصير. فالنبي صلى الله عليه وسلم بعد أن رمى الجمرة نحر 63 من الإبل ثم ترك الباقي لعلي رضي الله عنه، ثم بعد ذلك النبي صلى الله عليه وسلم حلق رأسه طبعا ووزع رأسه للصحابة، والصحابة يتبركون بشعار النبي صلى الله عليه وسلم. هذه مسألة ليست من بابنا الآن. طيب الحلق والتقصير، الحلق أفضل، لكن اختلف الفقهاء في الحلق. هل هو استباحة محظور؟ هل يعني خلاص الآن أصبح يحل لي كل شيء فمنها يحل لي يحلق شعري وليست عبادة، أم هي نسك من أنساك الحج؟ فيها قولان. القول الأول قيل الحلق استباحة محظور، بمجرد أن النبي صلى الله عليه وسلم رمى جمرة العقبة تحلل خلاص يحلق رأسه، فحلق الرأس ليس سنة إنما هو مباح وليس عبادة، استباحة محظور. الدليل قال تعالى ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. فكان الآن طيب إذا بلغ الهدي محله جاز لكم أن تحلقوا رؤوسكم، يعني ما هو نسك. وإذا حللتم فاصطادوا، طيب الصيد ايش رايكم فيه؟ استباحة محظور ولا نسك؟ يعني إذا حجينا وتحللنا أروح أصطاد؟ ما هو بلازم، صح ولا لا؟ ما هو بلازم. فدل على أن الصيد استباحة محظور، فكذلك الحلق استباحة محظور. هنا لا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، وهنا إذا حللتم فاصطادوا، الحكم واحد. طيب نقفز إلى القول الثاني أنه نسك. والدليل حديث جابر وفيه أحلوا من إحرامكم بطواف بالبيت وبين الصفا والمروة وقصروا. أمر ولا ما أمر؟ لو لم يكن نسك ما أمر، قال وقصروا احلقوا، هذا أمر فيدل على أنه نسك. قال تعالى لا تدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. أثنى عليهم ولا ما أثنى عليهم؟ هل يثني على المباحات ولا على أنه نسك؟ الدليل الثالث عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اللهم ارحم المحلقين. قالوا والمقصرين يا رسول الله؟ قال اللهم ارحم المحلقين. قال والمقصرين يا رسول الله؟ قال والمقصرين. ترى ما قال اللهم ارحم المقصرين، فهمتوا؟ لما جاء في الثالث ايش قال؟ والمقصرين. الثلاث الأولى اللهم ارحم المحلقين، ما قال المحلقين، لا لما جاء المقصرين قال والمقصرين. ثلاث ما عليكم هذه كتابتي أنا اكتبها باليد ما ففاتت علي، ولا هي ثلاث. طيب دعا للمحلقين والمقصرين، فلو كانت مباح يدعو لهم إلا أنها نسك. فهل هي نسك أو إباحة أو إباحة استباحة محظور؟ إيش رأيكم؟ من يرى أنها استباحة محظور؟ ولا واحد؟ طيب من يرى أنها نسك؟ تقول الباقيين جمهور؟ طيب جزاكم الله خير. أنت يا عمر واحد من الجمهور قاعد تضحك والله. طيب هو الظاهر أنه نسك، لأن النبي صلى الله عليه وسلم دعا لهم وما دعا لهم إلا أنه نسك فيعمل به. طبعا الفروق بين المسألتين الوقت يضيق بها، أو القولين قصدي. كيفية الحلق للرجال، الحلق خاص بالرجال، أما النساء فيقصرن لا يحلقن النساء.
عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أتى منى فأتى الجمرة فرماها، ثم أتى منزله بمنى ونحر، ثم قال للحلاق خذ، وأشار إلى جانبه الأيمن. إذن دائما إذا جيت تحلق في النسك ابدأ بالجانب الأيمن. وعامة العمال والحلاقين في مكة أراهم بهذا الشكل، يبدأون بالجانب الأيمن. بسم الله. ثم الأيسر، ثم جعل يعطيه الناس، أعطى جزء منه لأبي طلحة وجزء منه لعامة الناس ليتبركوا به. أما النساء فعليهن التقصير. فعن ابن عباس أن قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ليس على النساء حلق، إنما على النساء التقصير. وذكر ابن عمر أنها تقصر قدر أنمله، هكذا. بعض النساء من باب التعبد تقص نصف شعرها، يقول لها غلط، قدر أنمله، هذا هو التعبد، كما قال ابن عمر. ما تأتي تقص أغلب شعرها، لا، غلط. الصواب أنها تقص قليل منه. هل يمر الأصلع الموسى على رأسه؟ يأخذ أصلع ليس في رأسه شعره، فيأخذ الموس. الورقة اللي فيها الأسماء وين وصلت؟ مشوها بسرعة يا مشايخ، مشوها. نقول نعم يمر الأصلع، أصلع ما في رأسه ولا شعره، نعم يمر الأصلع الموسى على رأسه، لأن عندي فعل ومفعول. المفعول الشعر يذهب، والفعل الموس، في حركة الموس، حركة الموس، فإذا سقط المفعول فيبقى الفعل. الدليل الثاني الإجماع، ذكره ابن المنذر، وقد ورد عن ابن عمر أيضا أن الأصلع يمر الموسى على رأسه. طيب أيوة شوف. ارفع صوتك يا شيخ. قال موسى الأصلع وجوب الاستحباب. وجوب الاستحباب. ما أدري، أنا ما انتبهت لهذه، ما فكرت فيها إلا يوم سألتني أنت، لكن الخلاصة فيها أنه يمر الموسى على رأسه. طيب المسألة التي تليها، بما يحصل التحلل الأول؟ الآن يبغى يتحلل، يبغى ثيابه، فقيل باثنتين من ثلاث. عندك رمي وحلق وطواف، طبعا طواف معه السعي، رمي وحلق وطواف. فلو سوى ثنتين من ثلاث تكفي. يعني لو رمى وحلق يلبس ثيابه، طبعا التحلل الأول ما يجامع النساء فقط، لكن طيب يغطي رأسه يلبس ثيابه، هذا بالتحلل الأول، يكون بثنتين من ثلاث: الرمي والحلق والطواف. طبعا وإذا كان مع سعي يتبعه السعي. ها؟ إيه لا، إيه يتبع الطواف، يكون جزء منه. وقد ورد أثر إذا رمى وحلق عن عمر حل له كل شيء إلا النساء، فقال إذا رمى وحلق. طبعا هم أخرجوا النحر، الفقهاء أخرجوا النحر، وأنا حقيقة ما أدري ليش أخرجوا النحر، ما أدري السبب، ما أدري. الله عز وجل يقول في القرآن: ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فربط الحكم بالهدي، لكنني لا أعرف. طيب إذن باثنتين ثلاث. قول الثاني اللي هو الصواب كتبت عندكم: فرمي جمرة العقبة. اكتبوها أنتم: رمي جمرة العقبة. خلاص. طيب ايش دليلكم على رمي جمرة العقبة؟ إذا رمي جمرة العقبة حل له كل شيء إلا النساء. الدليل حديث ابن عباس، طبعا الكلام كلام ابن عباس وليس النبي صلى الله عليه وسلم: إذا رميتم الجمرة فقد حل لكم كل شيء إلا النساء. إذا رميتم الجمرة فقد حل لكم كل شيء إلا النساء. قال الرجل: والطيب يا رسول الله؟ قال ابن عباس: أنا رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يضمخ رأسه بالمسك، أفطيب ذلك أم لا؟
فدل على أن ابن عباس اعتمد حديث من؟ النبي صلى الله عليه وسلم، فعل النبي صلى الله عليه وسلم بدلالة هذه اللفظة. إذن بعد رمي جمرة العقبة، أول ما ترمي جمرة العقبة تنتهي من رمي الجمرة تتحلل. طبعا هذا ليس في ذيك الدلالة القوية، فيه إشكال. الدليل الصريح اسمعوا: طيبت، تقول عائشة: طيبت رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدي بذريرة لحجة الوداع للحل والإحرام. إلى الآن ما في شيء، حين أحرم وحين رمى جمرة العقبة يوم النحر قبل أن يطوف بالبيت. فقالت حين رمى جمرة العقبة، فكلمة فالحينية هنا ماذا تقتضي؟ أن التصاقها بجمرة العقبة، مجرد أنها رمى جمرة العقبة طيبته قبل أن ينحر، لأنه ذهب إلى المنحر فنحر 63 ثم ذهب فحلق رأسه. طب هذه تبغى لها 3-4 ساعات. فالحديث قال حين رمى جمرة العقبة. طيبت رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدي بذريرة في حجة الوداع للإحرام للحل والإحرام حين أحرم وحين رمى جمرة العقبة قبل أن يوم النحر قبل أن يطوف بالبيت. فدلت الحينية على أن عند رمي جمرة العقبة. طيب متى حلق؟ كما حلق بعدها بساعتين، لأنه راح نحر 63 بدنة ثم ذهب إلى الحلاق أو أتى الحلاق إليه. وهذا المذهب رجحه جمع من العلماء، رجحه ابن قدامة في المغني، والشنقيطي وضوء البيان، والألباني في كتابه حجة الوداع، وجمع من أهل العلم رجحوا أنها عند رمي جمرة العقبة. لكن مشكلة، طب لو واحد نزل من مزدلفة على طول على الحرم وطاف الإفاضة وحلق راسه، والنحر طبعا عن طريق المكاتب، وقال بأرمي في الليل، يحلق متى؟ يلبس ثيابه متى؟ في الليل؟ فيها إشكال. وهنا تأتينا مسألة، وهي هل يكفي واحدة من ثلاث؟ أنت تقول عند رمي جمرة العقبة يعني عنده واحدة. طيب لو بدل، خاصة أن النبي صلى الله عليه وسلم ما سئل ذلك اليوم عن شيء قدم أو أخر إلا قال لا حرج، صح؟ طيب لو واحد قدم طواف الإفاضة يكفي؟ يا رمي جمرة العقبة يا 2 من 3 ممكن. أيوة شيخ، الدليل هنا رمى جمرة العقبة، بس قدم وأخر، أسقط الحلق مكان جمرة العقبة أو أسقط طواف الإفاضة مكان جمرة العقبة، ليش ما يؤدي نفس الغرض؟ أيوة شيخ، أنت اللي رفعت يدك. نعم على أي شيء؟ عند رمي جمرة العقبة يقدر واحدة من ثلاث، لأن النبي صلى الله عليه وسلم بدل بينها وأجاز التبديل بينها. هذا أنا أرتاح لهذا الرأي، بل إني أرتاح إلى رأي أسهل من هذا. ابن حزم يقول إذا طلعت الشمس تحلل. طيب أنا والله دخلت الزحمة من مزدلفة ونحن داخلين منى ترى ضيقة، مزدلفة واسعة ثم تضيق منى، فجيت داخل مع السيارات ومع البشر ضاقت علي، وجلست من صباح. مرة أنا وصلت إلى نحن في مزدلفة نبغى نصل إلى منى اللي سكننا، ما عاد نبغى نرمي جمرة العقبة، أظن وصلنا صلاة الظهر وبإحراماتنا، ومن يوم 5 الحين بالإحرامات. فابن حزم يقول إذا طلعت الشمس تحلل. بصراحة أني مرتاح لهذا الرأي، وأرى أن له وجه وقوة، لكن أقول لو عمل واحدة من 3 يكفي إن شاء الله تعالى. النسك الرابع لذلك أسهلها يحلق رأسه ويلبس ثيابه، هذه أسهلها. لكن السنة إذا رمى جمرة العقبة. النسك الرابع الطواف بالبيت اللي هو طواف الإفاضة. وقلت لكم في أول مجلس أن طواف الإفاضة هو أهم نسك من أنساك الحج كلها. كل أنساك الحج علشان طواف الإفاضة كلها تابعة لطواف الإفاضة، ومع ذلك تجدنا ما نتحمس، أحيانا ننزل كذا ونجي نطوف ونمشي الأمور. لا، طواف الإفاضة اجعل له أهمية أكثر من عرفة، لأن الحج كله لأجل الآية تقول ولله على الناس يحجوا إيش؟ البيت، الأساس هو البيت. وحتى في بني الإسلام على 5 حديث جبريل قال حج بيت الله الحرام.
فالأساس هو طواف الإفاضة، لكن ليس فيه رمل ولا اطباع. مثلا والله أنا نزلت من مزدلفة على طول على الحرم، نزلت بحراماتي، هل أكشف عن كتفي الأيمن؟ لا. طب هل أرمل؟ لا، لا رمل ولا اطباع. لكن لو نزلت بثيابي هذه المسألة أوضح. طيب، نزلنا وطفنا الإفاضة، رميت الجمرة، حلقت راسي، أبغى أمشي على السنة، ونزلت على فين؟ لأطوف الإفاضة، طفت الإفاضة. مفرد أو متمتع أو قارن. المفرد والقارن يمكن قد سعوا، إن كانوا قد سعوا ما عاد يسعون، وإن كانوا ما قد سعوا فيسعون. خلاص. المتمتع قد سعى في العمرة، هل يسعى مرة ثانية؟ فيها خلاف. بعض العلماء يقول يسعى مرة ثانية، وبعضهم يقول يكتفي بالسعي السابق، هذا رأي شيخ الإسلام. أما جمهور العلماء يقولون لا، يسعى سعي ثاني. متمتع، تكلم المتمتع الآن. لماذا؟ لأن السعي الأول للعمرة، وقد تحلل من العمرة التحلل الكامل، وما كان في حج، الآن حج، فقال لبيك حجا وهو فين؟ في منى، صح ولا لا؟ إذن بدأ الحج الآن، والحج فيه سعي، والدليل الآية إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت واعتمر، فالآية صريحة في أن عليه سعي آخر. انتهينا من يوم النحر. أحد له سؤال في يوم النحر؟ أيوة، شيخ الإسلام له منسك اسمه منسك شيخ الإسلام. أحد له سؤال؟ طيب، ننتقل إلى مسائل أيام التشريق. الآن يبدأ يوم 11. يوم 11 يوم 10 خلاص خلص يوم النحر، وأعمال أغلب أعمال الحج يوم النحر انتهى خلاص. جاء يوم 11 في الفجر، صلى الفجر وجلس في منى، ما يخرج منها. طبعا ليظهر لي والله أعلم ما يجوز له يخرج من الحرم، ما قلت من منى، أقول من الحرم، إلين ينتهي اليوم الرابع، اليوم 13 أو يوم 12 يمشي بعدها. لماذا؟ لارتباطه بطواف الوداع. إلا واحد محتاج مثل هؤلاء الرعاة والسقاة. الآن الشركات التي تخدم الحجاج يمكن تروح لجدة تجيب أغراض، هذه جائزة، لكن يخرج بدون سبب لا. مسائل يوم التشريق. متى يبدأ رمي الجمرات الثلاث؟ أولا، ما حكم المبيت بمنى؟ إذن ما حكم المبيت بمنى ليلة ونصبح 11 وليلة ونصبح 12؟ أين يبيت؟ حكم المبيت بمنى واجب، والدليل فعل النبي صلى الله عليه وسلم، وقال خذوا عني مناسككم، فقد بات بمنى. وعن ابن عمر أن العباس استأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يبيت بمكة ليالي منى من أجل سقايته، فأذن له عشان يسقي الحجيج، فأذن له. وعن عاصم بن عدي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص لرعاء الإبل في البيتوتة، يرمون يوم النحر ثم يرمون الغد، ومن بعد الغد بيومين ويرمون يوم النفر. ورعاة الإبل وراء الإبل، ما بيجلسون في منى، بيذهبون وراء الإبل. فالنبي صلى الله عليه وسلم رخص لهم، والرخصة لا تكون إلا من واجب، ما تكون من سنة. وذهب الأحناف إلى أن المبيت بمنى سنة، وهو قول وجيه له وجهه وله قوته. طيب ليش؟ خلوني أناقش معكم هذه المسألة قليلا. المبيت بمنى لو قلنا أنه هو على مذهبكم ومن قال الوجوب، مذهب الجمهور، احنا يرون السنة، قالوا طيب وفي النهار فين يروح؟ في النهار. طيب لو خرج إلى خارج منى يجوز؟ أذن الفجر فخرج من منى، أو قبل أذان الفجر خرج من منى ولم يرجع إلا بعد غروب الشمس، هل يأثم؟ يفعلها بعض الحجاج، يذهبون الحرم يصلون إلى تغرب الشمس، بعد غروب الشمس يرجعون إلى منى. واليوم الثاني قبل الفجر قد نزل يصلي الفجر في الحرم ولا يرجع إلا بعد غروب الشمس، ويبقى في منى يبيت. فهل هو جائز ولا ما هو جائز؟ النهار نهار منى قولوا جائز، جائز. والمبيت بمنى واجب. طيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم جلس في منى في النهار وفي الليل، ما راح الحرم.
طيب، لأن ما الدليل على أن المبيت بمنى واجب؟ فعل النبي صلى الله عليه وسلم، صح؟ والنهار النبي فعل النبي صلى الله عليه وسلم أنها في منى. فما الفرق بين المبيت والنهار؟ ما أشوف فرق، لا فرق. إما أنكم تقولون البقاء في منى نهارا وليلا، نقول لكم صح، أما تحددون المبيت مشكلة. طيب، هذا أمر. الأمر الثاني، أنتم ما العلة من المبيت بمنى؟ قالوا لأجل أن يرمي الجمرات. يا سلام، يرمي الجمرات في النهار، قولوا له يجلس في النهار، أما الليل ما في رمي جمرات. الثاني أن العباس استأذن النبي صلى الله عليه وسلم أن يبيت بمكة ليالي منى من أجل سقايته، فأذن له، يعني رخص له. لو كان ما هو واجب ما رخص له ولا أذن له، صح ولا لا؟ لو كان ما هو واجب ما استأذن من؟ العباس، بس استأذن العباس دليل على أنه يعرف أنها واجب المبيت. الأحناف ايش بيجاوبون؟ يقولون يسقي من؟ يسقي الحجيج، يعني الحجاج في مكة ما هم في منى، راحوا جو. كيف؟ زمزم في مكة، يسقي من؟ وروح يجيبه لأن يعطيهم إياه في منى. لا، سقاية الحجاج اللي في مكة، منى لها سقاية الحالة، لها عيونها ولها ماءها الخاص بها. لا، السقاية في مكة، يسقي الحجيج. ولذلك كان ابن عباس يسقي الناس ماء زمزم. وبنو أمية، هذا في عهد بني أمية، يسقون الناس العسل. فأتى أحد الناس قال بنو أمية يسقون الناس العسل وأنتم تسقونهم الماء. قال أتانا النبي صلى الله عليه وسلم فقال بهذا فافعلوا أو نحوه، فنحن نطيع النبي صلى الله عليه وسلم. فهو يسقي الحجيج هناك في مكة، يعني في حجاج في مكة، مشكلة. على كل حال نبقى على رأي الجمهور. رأي الحنفية قوي جدا في أنه سنة، لكن نبقى على رأي الجمهور أجود. المسألة تليها. أيوة، فيدل على ماذا؟ طيب، واحد العباس جاء واستاذن النبي صلى الله عليه وسلم إلى واحد منكم قال عن إذنك بروح وارجع، هذا استئذان، هل يلزم منه أنه يكون واجب؟ هل يلزم؟ أيوة. لا، بس هذا إلزام فقهي، بس ما أني أقول بهذا القول، لا، بس أنه إلزام. فهمت؟ مسألة تليها، كيف نرمي الجمرات الثلاثة أيام التشريق؟ تأتي إلى الجمرة الصغرى، انتبهوا معي، دعوا المذكرة، تأتي إلى الجمرة الصغرى فتجعلها بينك وبين القبلة هناك، الكعبة هناك، وطبعا الحمد لله فيه إشارات بتشوفونها عند الجمرة تشير إلى الكعبة. تأتي إليها وتجعل الجمرة أمامك، ثم بسم الله الله أكبر. طبعا على المبنى الجديد في الزاوية، يعني ما هو من هنا، تجي في الزاوية من هنا، تلقى بالشكل هذا بيضاوي من الزاوية، لأن القبلة تكون أمامك، الجمرة أمامك والقبلة وراءها. وترمي ب7 حصيات، الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، 7، ولو أردت أن تسمي في الأول لا بأس. ثم تتعدى هذه 7 الحصيات قدامها، وإن ذهبت يمينا قليلا فطيب، عشان ما تكون في نحر الحجاج، فاذهب في اليمين، وارفع يديك وادعو طويلا كما كان ابن عمر يدعو بالبقرة، بمقدار سورة البقرة. ثم انزل إلى الجمرة الثانية واجعل لها بينك وبين القبلة نفس اللي في الأولى، وارميها ب7 حصيات. ثم انزل شمالا، الأولى انزل يمينا، الثانية انزل شمالا، اتجه شمال، وابحث عن مكان لا تؤذي به الناس، لأنك تكون في نحر الناس. وارفع يديك وأنت مستقبل القبلة وادعو طويلا. ثم بعد ذلك اذهب إلى الجمرة الكبرى، فاجعل الكعبة على يسارك ومسجد الخيف على يمينك والجمرة أمامك، وارمها ب7 حصيات. ثم لا تقف، امشي مباشرة. باب النكتة، قبل كم سنة، يمكن قبل 15 سنة حجيت، فأشرح للحجاج
هذه الطريقة اللي شرحتها لكم الآن كما في حديث ابن عمر اللي أمامكم. فشرحت لهم بهذه الشكل، فقلت فإذا جئت الجمرة الكبرى فاجعل الكعبة على يسارك ومسجد الخيف على يمينك وارمها ب7 حصيات. في الليل يجيني واحد من كبار السن، رجل ذاك الزمان أنا يمكن في الثلاثينات وهو في الخمسينات، قال الله لا يسامح إبليسك، ما بدعي عليك في مكة، ما بدعي عليك، سويت فينا شيء ما حد سواه. قلت ايش سويت؟ قال تقول اجعل الكعبة على يسارك، فإني أخذ المرأة ونحن ننزل الحرم ويوم قد حين في المطاف والناس يطوفون، فدور الجمرة والله ما انتهى. قالوا أسأل، قال أنت خبل، الجمرة في منى ما هي بهني، ما هي في المكة. قلت بعدين ايش سويت؟ قال خلينا الطواف وطلعنا. قلت حرام عليك يا أخي، وصلتوا طوفوا الإفاضة لأنها يوم العيد، طوف الإفاضة وتعال مرة واحدة. قال خلها على الله. جينا ورمينا الجمرة ووصلنا المينا ولا وصلت إلا الحين في الليل من صباح، ولا ذا الأمر، لأنك تعرفون الغلطة البسيطة في الحج معناها 7 ساعات، غلطة بسيطة في الحج. ويسألني الثاني قال لي وأحلق، يسوي كذا أحلق، قلت له طيب المسألة التي تليها، طبعا الحديث حديث ابن عمر سأقرأ عليكم أنه كان يرمي الجمرة الدنيا ب7 حصيات يكبر على إثر كل حصاه ثم يتقدم حتى يسهل، أي بعد الجمرة الصغرى. أنا أقول تأخذ يمين قليلا، لماذا؟ لأن الإسهال في ذاك الزمان السهولة كانت في الجهة اليمنى، لكن الآن مسحت خلاص، أصبحت الآن كوبري كبير جدا في أي مكان تقف، فالأفضل أن تقف يمين. فيقوم مستقبل القبلة فيقوم طويلا، طبعا تدعو أن توقف، ويدعو ويرفع يديه، ثم يرمي الوسطى أي يجعلها في قبلته، ثم يأخذ ذات الشمال فيسهل ويقوم مستقبل القبلة فيقوم طويلا ويدعو ويرفع يديه ويقوم طويلا، ثم يرمي جمرة ذات العقبة من بطن الوادي، تجعل غرب الشمس في ظهرك، الخيف على يمينك والكعب على يسارك، وترميها ب7 حصيات، ولا يقف عندها ثم ينصرف فيقول هكذا رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يفعله، متفق عليه. هذه طريقة رمي الجمرات الثلاث. أول وقت رمي أيام التشريق، وآخر وقتها والوقت المستحب. الآن نحن في أيام التشريق يوم 11 و12 13. أول الوقت بعد الزوال في جميع الأيام. حديث جابر طبعا في صحيح مسلم. حديث الثاني سألت ابن عمر متى أرمي الجمار؟ يقول وبره. قال إذا رمى إمامك فارمه. فعدت عليه المسألة، قال كنا نتحين فإذا زالت الشمس رمينا. ذلك الرمي يكون بعد الزوال. الحمد لله الآن معكم بعد الزوال إلى المغرب. أنا طبعا من باب الفائدة ايش أسوي؟ يا قبل العصر يا قبل المغرب. ليه؟ لأن غالب الناس يصلي الظهر وينزل يرمي الساعة 2، يصلي العصر وينزل يرمي، فيصير زحام شديد جدا. أفضل وقت قبل العصر الساعة 3 انزل، تريد أن ترمي الجمرة الساعة 5 انزل، الناس ينزلون بعد العصر. لو كان عندك ظروف صعبة لا بأس بعد المغرب. آخر وقت قبل طلوع الفجر، لكن خذوا بالأحوط أنه حتى قبل غروب الشمس، هذا الأفضل والأحوط. طيب الوقت المستحب، الوقت المستحب بعد الزوال قبل أذان الظهر، قبل صلاة الظهر. انتظر عند الجمرة حتى إذا أذن الظهر ارميه، هذا هو الوقت المستحب الذي كان يفعله النبي صلى الله عليه وسلم. نتحين حتى إذا زالت الشمس رمينا، دليل على قرب ليش؟ قربه من زوال الشمس، هذا أفضل وقت. طبعا لازم تراعي نفسك وتراعي من معك من النساء وكبار السن والمرضى. طيب من المسائل مسألة الرمي قبل الزوال، هذه مسألة دائرة وألفت فيها كتب وكتب فيها الناس وصدرت فيها الفتاوى وأصبح فيها نقاشات تطول جدا. نحترم الخلاف، والخلاف معتبر ومحترم، لكن يظهر لي والله أعلم أن الرمي بعد الزوال، ما في شيء اسمه قبل الزوال. الرمي قبل الزوال يظهر لي أنه لا يجوز. نعم. ما حكم تأخير رمي الجمرة لليوم الذي له؟ يعني يوم 11 بأخر إلى يوم 12، فأرمي الثلاث ثم أرجع فأرمي الثلاث،
الأولى عن يوم 11 والثانية عن يوم 12، هل يجوز هذا؟ نعم جائز، لكن لأصحاب الأعذار. النيابة في الرمي، وهذه من المسائل التي تتعبك إذا كنت مفتيا في حمله. أرمي عن المرأة، أرمي عن أختي، أرمي عن زوجتي، أرمي عن أمي، كثير. وهذا من الأخطاء الموجودة أننا نتوسع في النيابة في الرمي. حكى ابن المنذر الإجماع في النيابة عن الصغير الذي لا يستطيع الرمي لصغاره، بس هذا الإجماع عن الصغير الذي لا يستطيع الرمي لصغره، يعني عمره 6 سنوات 5 سنوات 4 ما يقدر يرمي. طيب والمرأة؟ المرأة وش المشكلة فيها؟ ما ورد فيها شيء أصلا، ما ورد فيها نص. الذي ورد في الصغير الإجماع، ولا يوجد ولا نص في قضية الرمي. الحديث ضعيف عند ابن ماجه، ضعيف جدا، يعني رمينا عن الصبيان. طيب، الذي يظهر لي والله أعلم التالي: الإنسان هذا الذي يريد أن يتوكل عن زوجتها وعن أختها وعن أمها وعن ولدها وعن أخيها، نسأل سؤال واحد: هل يستطيع هذا الموكل، هل يستطيع يرمي؟ يستطيع يرمي؟ إيش اللي يمنعه يرمي؟ إيش المشكلة يعني؟ إذا قال لك زحمة، قل ما في زحمة. الآن يا مشايخ أي واحد يقول زحمة على المبنى الجديد هذا في رمي الجمرات فقد كذب، ما في زحمة، بس اختار الوقت. ما تروح في وقت الذروة وتقول لي لا أنا أرمي الساعة 1 زحمة إذن أنوب. يقول لك لا، يستطيع هذا الإنسان الذي تقول أنه لا يستطيع أن يرمي، يستطيع يرمي الساعة 5، يستطيع يرمي بعد المغرب، يستطيع يرمي بعد العصر، يستطيع يرمي الساعة 3. وما تجيبه للزحمة كذا، هذه اسمح لي ما أوافق. اذهب في الوقت المناسب سيرمي. طيب، إلا واحد مريض عنده حمى، رجل أو امرأة صغير أو كبير، ما في فرق، يقول أنا في الفراش ما أقدر أروح أرمي. هذا مريض ولا ما مريض؟ خلاص حط واحد يرمي بداله، ما عندي مشكلة. عند عند العجز فقط. أما بنت شابة عمرها 25 24 30 سنة في قوتها وتجلس هي في الخيمة، تراك أنت فتواك هذه تخدم المرأة تقول جزاك الله خير من خلتني أرمي، لأنها تريد أن ترمي، حجت ليه؟ يجي الزوج يحرمها. فلذلك يا أحبة احرص على أنك ما تفتي في هذه المسألة إلا تضيقها في حدود صغيرة جدا. طيب، هل الناس الآن هل يوجد إنسان عاجز؟ نعم. أين العجز في رمي الجمرات؟ لا، من قال لك زحمة فقد كذب، قلت ما في زحمة، انتهت الزحمة زمان. لا، في الذهاب من الخيمة إلى الجمرات قد لا يستطيع. أنا في حجة من الحجج قبل حوالي 10 سنوات حجيت مع حملة، فإذا واحد جايب أمه عمرها 86، قلت إيش قصتك؟ وإذا إذا جينا عند الباص يبغى لها 4 ينزلونها معه من الناس اللي معه يساعدونه. مشكلة كبيرة جدا، وطلع ونزل وتعب وعانى ذاق المر. قلت له خليته لين جاني يستفتيني، يوم جاني يستفتيني مسكت. قلت له ليش تحججها؟ قال له ما حججتها فضحتني، بوي ما حججها طول الحياة، وهذه حجة الإسلام، عمره فوق 80 سنة ساكنة بالخميس وناس عندهم خير، بس بوي ما حججها. وقالت والله ما معي إلا أنت يا ولدي تحججني، حججني، فانجبرت أحججها. قلت طيب هذا عذر جيد. فسألني عن رمي الجمرات، تقدر تمشي بالعربية إلى الجمرات؟ طبعا ما تمشي إلا في عربية. قال لا ما أقدر. وين؟ خلاص ارمي عنها. لما وصلنا إلى درجة أن هذه المرأة غير مستطيعة، قابلت السنة الثانية قال بعدها بسنتين، قلت كيف الوالدة؟ قال بخير، وتقول والله أنت تحججني. قلت والله أنك ضريتها، قال شديتها صح. طيب، بما يحصل المبيت في منى كم يحصل؟ يكفي 10 دقائق؟ يكفي ساعة؟ يكفي ساعتين؟ 3 ساعات؟ 10 ساعات؟
إلى منتصف الليل. طيب جاء الساعة، هو كان يطوف ورجع الساعة 1 إلى متى؟ أنا يظهر لي والله أعلم لو بقي دقائق معدودة يكفيه، لأن الله عز وجل قال والله يكتب ما يبيتون، وقال تعالى وتقاسموا بالله لنبيتنه وأهله، فالتبييت قد يحصل في 10 دقائق. وتكفي ليلة واحدة، هل تكفي ليلة واحدة؟ بعض العلماء يرى أنها تكفي ليلة واحدة، لأن الليالي الثلاث كليلة واحدة. طيب المسألة التي تليها، ما الحكم في من غربت عليه الشمس يوم النفر الأول؟ يعني يوم 12 غربت الشمس وهو في منى، بس ما هو متحرك. بعض الأحيان يركبون الباصات، يلا امشي الساعة 4 تغرب الشمس ما قد خرجوا من منى، هؤلاء يعذرون. لكن واحد جالس في منى ما عنده أي شغلة، غربت الشمس قال لا خلاص أبغى أمشي أبغى وادع يوم 12، نقول له لا اجلس اليوم 13. الجواب يلزمه المقام حتى يرمي الجمار الثلاث بعد الزوال من اليوم 13. طبعا نصيحتي لكم من خلال خبرة في الحج، دائما إذا حجيت اجلس اليوم 13، خذوا نصيحة. طبعا تتشوف نفسك عندما تنظر في الحملة، وإذا الحجاج 80% قد مشوا، 90% مشوا وانت جالس، وهؤلاء مشوا هذا مشوا. فأحيانا يجونك ربعك اللي معك، مجموعتك اللي معك في الحج، خلنا نمشي، لا اجلس. نصيحة، ستجد متعة في الرمي، في المبيت بمنى، الراحة، ثم تذهب فتطوف. وإذا هو صحيح أنه زحمة لكن أخف من اليوم الأول. فأنصحكم أي واحد منكم يحج، حاول أنك تكون في منى في مكة يوم 6 و7، وحاول أنك تجلس وتتأخر، تحقق أجور أعظم وأعظم. ليه؟ أغلب الحجاج ينزل يوم 12 يرمي ويروح يطوف ويعاني في الطواف ويركب سيارته ويمشي ويرقد في الطريق، تكون أنت هو دوبه صاحي هو نايم في قنفذة، وأنت دوبك صاحي دوبك دا خارج من إيش؟ من الحرم اليوم الثاني. يعني ما بينك وبين إلا 6-7 ساعات، وتكسب أنت أجر أنك رميت الجمرات الثلاث مرة ثانية. مسألة الأخيرة، طواف الوداع. مسألة، لمن يكون طواف الوداع؟ للآفاق فقط، للآفاق فقط. أما أهل مكة ما يطوفون. طيب أهل مكة بعد شهر شهرين خرجوا، ايش رايكم؟ ها؟ خلاص ما يطوف الوداع. طيب بقي عندي مسألة، هل طواف الوداع نسك أم أنه وداع للحرم؟ فيها خلاف. الحنفية يقولون طواف الوداع نسك، طواف الوداع نسك. الجمهور يقولون طواف الوداع وداع للحرم وليس من الأنساك. طيب ايش الفرق بينها؟ على مذهب الحنفية طواف الوداع نسك، على طول خلصت ورميت الجمرات الثلاث يوم 13 انزل على طول على فين؟ طوف الوداع، واسكن في مكة واقعد فيها 3 أيام 4 أيام بعدين اطلع، لأن أديت نسك. على مذهب من قال أنه خروج من الحرم وأنه وداع للحرم المكان، قالوا لا حتى تخرج، فإذا جيت تخرج طوف الوداع وخرج. والراجح أنه للخروج من إيش؟ من الحرم. طبعا مناط الحكم في طواف الوداع هو الخروج من إيش؟ من الحرم. طبعا حكم طواف الوداع واجب يعذر فيه المرأة الحائض، أما لو تركه إنسان متعمدا فعليه دم. لا اللي عنده الحائض فقط. المريض يقدر يطوف على راكبا، الآن الدراجات هذه ولا العربيات ذي تكفي. حكم طواف الوداع للمعتمر، هذه آخر مسألة واختم بها. أنا لي بحث وإن شاء الله بنزله في الموقع قريبا إن شاء الله حول حكم طواف الوداع للمعتمر، وخلصت فيه بنتيجة أنه لا يجوز طواف الوداع للمعتمر. لأن النبي صلى الله عليه وسلم ولا الصحابة ورد عنهم يطوفون الوداع، ولا حديث ولم يؤثر عنه ولا صحابي. ثم أما حديث ابن عباس يكون آخر عهدك بالبيت، فالحديث عندكم في أعلى فوق شوية، ارجعوا له، لا ينفرن أحد حتى يكون آخر عهده بالبيت. إيش قال في الحديث؟
لا ينفرن. والنفر من فين؟ من منى يوم رمى الجمرات. طيب هل هنا نفر من الحرم؟ ما في نفر. ما دام ما في نفر إذا ما في وداع، نطبق الحديث كما هو. فبدا لي أن طواف الوداع لا يكون للمعتمر. لكن ينبه، العمرة فيها هدي. من اللي منكم قد أهدى في عمرة؟ يعني راح طاف الوداع، طاف العمرة، طاف القدوم، طاف العمرة ثم سعى ثم ذبح ثم حلق ثم تحلل. من منا قد سوى هذه السنة مندثرة؟ طبعا سنة الهدي في العمرة سنة، اعملها في عمرك ولو مرة واحدة كذا في إحدى العمر. اذهب خذ معك خروف، وصلت مكة طف اسعى اذبح وأنت محرم، وبعد ذلك احلق وتحلل. طبقها له مرة واحدة في عمرك، لأن هذه سنة مندثرة وثابتة بالقرآن والسنة والإجماع، والناس ما يعرفونها. شوف، ثابتة بثلاثة أدلة: القرآن والسنة والإجماع. أما القرآن فقوله تعالى: هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام في أي شيء، في عمرة إيش؟ هذه. والهدي معكوفا أن يبلغ محله، يعني في هدي في العمرة. والنبي صلى الله عليه وسلم أهدى في العمرة صلى الله عليه وسلم، ومنها جمل لأبي جهل في خشمه، في أنفه، في أنفه برة من فضة، في سنة داود. والإجماع ذكره ابن رشد وابن حجر، فالمسألة متفق عليها. أنا ذكرت هذه المسألة في البحث الذي قلت لكم، وسينزل إن شاء الله في الموقع. طيب، وبهذا انتهينا من أحكام المناسك وما يتعلق بها. بقي مسألة أنبه عليها. بعض الناس يقول: أنا وأنا ماشي بطوف بالوداع، وهو طواف الوداع وإفاضة، وأسعى سعي الحج وأمشي. يظهر لي النبي صلى الله عليه وسلم يقول: آخر عهدك بالبيت، يعني آخر عهدك بالبيت، ما قال بالمروة، قال بالإيش؟ قال بالبيت. وهل المروة هي البيت؟ هل هي جزء من البيت أصلا؟ البيت آخر عهدك بالبيت يعني الطواف. نعم. فليظهر لي والله أعلم أن يكون آخر عهدك بالبيت يعني البيت. فمن قال آخر عهدي بالمروة بقول: ترى المروة والصفا خارج البيت أصلا، خارج المسجد الحرام أصلا. نعم. طيب، جزاكم الله خير. أحد له سؤال؟ تفضل أنت. ها؟ إذا كنت قد طفت القدوم فقدم السعي ثم طف الإفاضة بالوداع ومش 7 شواط تكفي، ويكون الوداع جوة الإفاضة. أيوة شيخ. ليس على النساء الحلق، أليس دليلا على أن والله يمكن صح، ممكن يكون دليل حتى هذا صح. أيوة شيخ. أيوة شيخ. الموالاة بين الطواف والسعي الذي يظهر لي والله أعلم أنه سنة. تطوف بالبيت في الصباح وتأجل السعي في العصر جائز، لكن السنة أنك توالي بينها. نعم. أفضل. ما هو يجوز؟ أنا يظهر لي أنه أفضل. ليه؟ يا ما ناس فاتت عليهم لما عد الميقات انتبه، فأقول لك قبل الميقات ب15 دقائق أحرم. أيوة أنت. أن المتمتع عليه سعي واحد. إيه، أتى بأدلة حديث عائشة وحديث ابن عباس، أتى بأدلة من صحيح البخاري ومسلم، وفيها نقاش وفيها بحوث معاصرة الآن. بعضهم يثبت نفس كلام ابن تيمية. نعم. مباحات الله سبحانه وتعالى لعباده اللي في الموقف هي للحجاج فقط، أما اللي معهم يعني يعملون معهم من عمل عملهم من الأقطار، يعني اللي جو دعوا معهم وليس حاجة في موقف. يعني احنا طيب احنا هنا عصر عرفة بندعو. ما أدري والله ما أدري. الحديث أن المباهاة قال: أتوني شعثا غبرا ضاحين، فدليل أنه في الحجاج هذه المباهاة. أما الاستجابة فتختلف. أحد ما كتب اسمه؟ اللي ما كتب اسمه أين الأوراق؟ الأوراق معك؟ اللي ما كتب اسمه يجي يكتب اسمه هنا. أيوة أنت. ها؟ يرمي 7 عنه ثم 7 عن الوكيل، عن الموكل، في مكان واحد. لماذا؟ لأنه لا يشترط الموالاة بين الجمرات الثلاث، ما يشترط. فما دام ما يشترط إذن عندك فسحة، فترمي عن نفسك ثم عن الموكل. ها؟ أيوة.
هذا اللي نقوله. ترى رمى جمرة العقبة يتحلل ويحلق ويلبس ثيابه بعدين يحلق. نعم. لا يكفي النية، يكفي النية. نعم. أيوة شيخ. هل مرتكبة محظورة واحدة مثلا لبس الثوب أكثر من مرة في كل مرة عليه هدي ولا مرة واحدة؟ أدري يا شيخ، يبغى لها تأمل. كيف أنت تتكلم عن لبس الثياب؟ لبس الثوب وبعدين فسخه ولبس إحرام، بعدين رجع ولبس الثوب مرة ثانية. لبس الثوب بعدين مثلا غير ولبس مرة ثانية ولبس إحرام لا ما لبس هذا مرة واحدة، هذه كلها مرة واحدة. لكن لو أحرم لبس الثوب وبعدين رجع وأحرم لبس الإحرام، بعدين رجع ولبس الثوب مرة ثانية ولم يفدي فدية واحدة. لكن لو أنه لبس الثوب ثم فدى ثم أحرم ثم رجع لبس الثوب بعد الفدية الأولى فدية ثانية. لا هو واحدة، لأن إلى الآن باقي على ثوب واحد، لكن لبس الإحرام بعدين خلع الإحرام ولبس، هذا صارت ثنتين. نعم. الله يجزاكم خير. كتب الله. أيوة أنت يا شيخ آخر سؤال. ها؟ ما يجب سوق الهدي، لا، لو ساقه جيد ولو ما ساقه جيد لا فرق، يشتريه من مكة عادي. تفضل. حج ايش؟ بغير تصريح لا ما يجوز، ما معصية ولي الأمر. نعم. الله يجزاكم خير. كتب الله أجركم. صلى الله عليه ينفعنا وإياكم ما سمعنا قلنا يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.